ناس كتيرة قوي دخلت مجال الكوتشنج علشان اعجبت بكلام الكوتشز اللي بيطلعوا يقولوا، وده حاجة حلوة جدا. بس الجانب الاخر من القصة ان هم تصوروا او حبوا يدخلوا المجال ده علشان تصوروا ان الناس اللي بتطلع تقول الكلام ده اكيد حياتها مسطرة، يا نهار ابيض دول اكيد ما بيزعلوش وما بيتضايقوش، ما عندهمش اي حاجة بتعمل لهم هدك، وما الدنيا حلوة عندهم. عايزة اروح هناك بقى، عايزة اروح مع الناس دي. افاجئك، احنا زيكم بالظبط. عادي جدا، احنا بيحصل معانا كل الحاجات اللي بتحصل في حياة كل الناس. ايه الفرق؟ ان احنا اوير بنفسنا، عندنا وعي بنفسنا عشان ده اللي ذاكرناه وتعلمناه واشتغلناه وبقى عندنا خبرة اللهم لك الحمد فيه، فبالتالي احنا عارفين مفاتيح النفس البشرية. انت بتحس بايه وبتحس بكده ليه وبتفكر كده ازاي وبتفكر كده ليه، ولو فكر الدايره اللي انت فيها دي كلنا فيها، كلنا فيها، بس الفرق بيننا ان ده شغلنا. فما تحبطوش وتحسوا ان انتوا بعيد قوي وتحسوا ان انتوا مش عارفين تعملوا حاجه. لا، احنا بس بننقل لكم خبره وعلم بنحاول نساعد بيه الناس. ده لا يعني ان احنا 100% احنا ماشيين صح، احنا زينا زيكم، بس عندنا ناس بنروح نصيح عندهم بقى هننهار عندكم انتوا ليه؟ انتوا صعبانين علينا، مش عايزين نضايقكم. فما تحبطوش يا جماعه، وما تتصوروش ان احنا في عالم تاني، وان انتوا يا عيني مش عارفين تعملوا حاجه. انتوا ناس زي الفل.